اليوم جايب لكم صفة اكتشاف وبنا وقصة مشروع بالرسمي، لازمكم تكملوا الفيديو للاخر. السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل في كنافة السلطان. ان شاء الله باش نحاولوا نخرجوا لكم حاجة بنينه، حاجة مزيانه برشا، différent على les كنافه اللي موجودين الاخرين، وذوق تحسن. انا نخدموا بالحلال وان شاء الله نكبروا بشوي بشوي. المفيد ال qualité وال quantité تقعد كيما هي. كما سمعتوا، هذا خويا نبيل عنده برويطة بسيطة يبيع فيها في كنافة. أول حاجة باش نحكي عليها هي أخلاقه العالية والتعامل متاعه. بالرسمي إنسان متربي ومحترم على الآخر ومكافح، يسعى يجيب رزق حلال، كل الاحترام والدعم للعباد هذم، ويخدم في حاجة بالرسمي بكل حب وعاطي ما عنده. وزيد مش هكاكا، تبارك الله السيد شيف في الحلويات الشرقية الكل، وعمل لنا زوز كنافة على ذوقه هو. واللي لاحظته هو يخدم فيهم كمية نظافة مع كل خطوة يخدمها، والنظام مش عادي. وبالرسمي ملا بنا جربتها بحذاه دي، من الاخر ابن كنافة ذقتها في حياتي لنا وبدون اي مجاملة زادة. ونتصور المشهد ينجم يتكلم. ننصحكم على الاخر تجيو تجربوا البنة هذه، تلقاو عنده برشا احجام وخدمة كسحة على الاخر. انا في ال programme شنو اللي نجي ماضي ساعتين، تو قاعد نجي 4 تاع العشية حتى شي لين توفى ولا ل 11 نص الليل. البلاصة l'entrée نتاع حي الواحات، en face بيلي بو، ضبط في Google Maps كافيه علي بابا. مرحبا مرحبا بكم.